إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فهي سبب الأمان من المخاوف والأحزان ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. عباد الله، بالأمس القريب كنا نستقبل الشهر الفضيل وها هو قد أزف على الرحيل، ولكن بقيت منه بقية ثمينة إنها العشر الأخير، وفيها ليلة العمر وغنيمة الدهر إنها ليلة القدر. وسميت بليلة القدر لعظم قدرها عند الله، فهي ليلة العظمة والشرف، ولأنه يقدر فيها ما يكون في العام من المقادير، ولأن للطاعات فيها قدرا عظيما وثوابا جزيلا. ومن خصائص ليلة القدر أنها ليلة نزل فيها القرآن العظيم. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة فأنزل الله أفضل الكلام بأفضل الليالي والأيام على أفضل الأنام. ومن خصائص ليلة القدر مضاعفة الأعمال. قال تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر فالعمل الصالح فيها خير من عمل 80 سنة. قال العلماء: وهذا مما تتحير فيه الألباب وتندهش له العقول، حيث من الله على هذه الأمة بليلة يكون العمل فيها يزيد على 83 سنة و4 أشهر. ومن خصائص ليلة القدر أنها ينزل فيها جبريل عليه السلام ومعه الملائكة الكرام. قال تعالى: تنزل الملائكة والروح فيها. ومن خصائص ليلة القدر أنها ليلة سلام وأمان، كما قال عز وجل: سلام هي، أي ليلة خير وبركة وسلام على أولياء الله وأهل طاعته، وأما أهل الكفر والآثام فقد خسروا ذلك السلام لأنهم فقدوا الهداية والإسلام. قال تعالى: والسلام على من اتبع الهدى. ومن خصائص ليلة القدر أن الله يقدر فيها أمر السنة إلى السنة المقبلة. قال قتادة: تقضى فيها الأمور وتقدر الآجال والأرزاق. قال عز وجل: فيها يفرق كل أمر حكيم. وكان نبيكم صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر الأواخر من رمضان شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله طلبا للأجر وتحريا لليلة القدر. قال عليه الصلاة والسلام: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. ومن الأعمال التي يتنافس فيها المتنافسون لاغتنام هذه الليلة: أولا قيام الليل، فمن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ثانيا الدعاء. قالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. قال ابن رجب رحمه الله: العارفون يجتهدون في الأعمال ثم لا يرون لأنفسهم عملا صالحا فيرجعون إلى سؤال العفو كحال المذنب المقصر. ثالثا الاعتكاف. وكان صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله. وحقيقة الاعتكاف قطع العلائق عن الخلائق للاتصال بالخالق، فالمعتكف قد حبس نفسه على طاعة الله وعكف بقلبه وقالبه على ربه، ولسان حاله يقول: وليت الذي بيني وبينه عامر وبيني وبين العالمين خراب
إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ليلة القدر هي أعظم سوق للتجارة مع الله، فإذا استطعت أن يسبقك ألا يسبقك إلى الله أحد فافعل، فهي ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. والعشر الأواخر هي مسك الختام ونهاية السباق، فأسرعوا باللحاق فأنتم على وشك الفراق، فإن الخيل إذا شارفت نهاية المضمار بذلت قصارى جهدها والأعمال بالخواتيم. قال عليه الصلاة والسلام: من أحسن فيما بقي غفر له ما مضى. اللهم اجعلنا ممن وفق لاغتنام ليلة القدر وفاز فيها بعظيم الثواب والأجر. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك، واجعل موعدنا بحبوحة جنانك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.